سلام البنات، كي راكو؟ لاباس؟ غاية بخير ان شاء الله، كامل تكونوا لاباس وصحتكم تكون بخير ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله راح ندير معكم لوبيا كريني بالكفته ولحم تاع الدجاج. جبت هنايا فخاد تاع الدجاج او حبه بصله تكون moyenne، ما كبيرة ما صغيرة، قصصتها درتها مع داك الطرف تاع الدجاج. راح ندير لها شوية تاع الزيت والملح، قوموها كما نقوموا الكسرونه تاعنا. ندير لها شوية ملح، ندير لها الزيت، الهضرة راها سابقه الفيديو parce que راني دايرة المونتاج، كان دايرة المونتاج راني نهضر مول الفيديو، مانيش نهضر كما موالف دايرة الفيديو ونهضر. هنايا نقليو البصله مليح مع اللحم مع شوية الملح والزيت، تتقلى لي ديك البصله. هايا voilà نقليوها ديك تقلى لنا مليح. راح ندير لها التفاوح تاعها، راح نزيد فلفله كحلة، ندير شوية تاع فلفله كحلة voilà، وراح ندير مغرف تاع الكركم voilà، نديرو كركم عفوا، غنديرو عاوتاني مغرف تاع طوماطيش râpée، تبغي ديرو فلفل احمر ديرو فلفل احمر. انا هنا ما كاش عندي فلفل احمر، درت غير طوماطيش râpée خلاص. وراح نقليهم، زدت هنايا شوية تاع الملح كما تعرفوا الطوماطيش شوية حلوة مع البصله، درت قبيلة وجاني شغل مازال خاص الملح. راح نقلي ديك الطوماطيش مع ديك البصله وداك الفخذ تاع الدجاج، نقليهم غاية. حركوها باش ما الطوماطيش كما تعرفوا تيسقنا كاع تاع الكيكوط، حركوهم خليوه يتقلى لنا غاية voilà كما هكا. عفوا سمحولي البنات، voilà كما هكا. ودرك راح ندير شوية تاع سكينجبير، انا نبغي سكينجبير في الماكلة. شوية سكينجبير ونقاوموها، نقدروها عفوا بالماء سخون ولا بارد. ونبلعو عليها ونخليوها طيب. انا هنايا مشيت جبت شوية تاع الكفتة تاع الدجاج كما كتشوفوا، هاي اللوبيا كريني كنت غسلتها نقيتها غسلتها. درت هنايا شوية la chapelure مع الصدر تاع الدجاج هذاك كفته. نعجنوه مليح ونديروها عمومينات نلموهم. نتوما على حسب الافراد اللي عندكم. انا هنايا كنت غايبة، كنت ندير غير راجلي وخلاص، راجلي وحده كان في الدار، كنت نوجد له الماكلة. انا ما كنتش، كنت رايحة ضيفه، كنت ندير له غير ليه. voilà نديروهم كفته ندوروهم. نتوما عينكم ميزانكم. هنايا كنت شفت داك اللحم تاع الدجاج من بعد ما كان طابلي، كي طابلي مشيت جبت اللوبيا تاعي كما قلت لكم، كنت غاسلتها منقيتها، قصتها في داك ال bouillon اللي بقى لي، ما زدت عليها لا ما لا والو، خليتها تجمر لي غير في داك الماء اللي كان اللي درته باش طيبت اللحم. كنت شفت اللحم صبتو طايب، ونزيد نرمي معاهم دوك الدواور تاع الكفتة تاعنا باش يطيبوا لي معاها. فوالا كما هكا درت كامل ديك الكفتة اللي درتها، ونحرك هكا. شوفوا الماء ما بقاليش بزاف باش تجمر لي، يبقى لي قيس الاخر، قيس اللوبيا تاعنا، ما نبغيهاش تجي فيها بزاف الماء. وها هي من بعد ما طابت جات نقول لكم واحد البنه ما شاء الله. قصت عليها شوية تاع قزبر من الفوق، ها هي بالصحة وبالراحه، مازالها سخونة. انا درتها وعاود رديتها في الكيكوت كما قلت لكم، انا كنت غايبة كنت نوجد الراجل برك. تهلاو لي في روحكم، مع السلامة، نتلاقاو في فيديو جديد، باي.